بسم الله الرحمن الرحيم. اعزائي متابعي قناه ابن الواحه، اهلا بكم في فيديو جديد وكيفيه تصليح محاشة البرسيم. النهارده معانا محشه هنشوف دلوقتي، هي بنحاول ندورها هنشوف هي مش عايزه تدور ليه. هنجرب دلوقتي مع بعض. نقرب الكاميرا على الغطا كده. احنا دلوقتي هنشوف الفلتر، وبعد الفلتر هنشوف الكربوراتير، وبعد كده هنشوف البوشو. هنشوف الفلتر دلوقتي. شيل الغطا بتاع التانك، نسحب الفلتر. نفخنا فيها اهو زي ما حضراتكم شايفين، فلتر نظيف ما فيهوش اي حاجه. هنركبه تاني كده. هي دي تعتبر اول مرحله. نبدا مع بعض نركز على الجزئيه دي. هنفك الكربوراتير. ركز الكاميرا من فوق كده. هنشيل الواير بتاع البنزين. خلاص كده. ادي الكربوراتير يا جماعه اهو، زي ما حضراتكم شايفين مليان تراب كده وقرف. هنحاول نغسله مع بعض كده على شويه بنزين. الكاميرا تجيب الكربوراتير ونغسله. هنفضي الميه دي عشان نفك الكربوراتير الاجزاء اللي جوه. كويس، ولا شيء حاجه.